السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مالك اخي هشام كاعي؟ اخويا حنا مع هاد الناس. هاني الامور. قهرونا اخويا. اخبارك اخويا هشام؟ ملي كنجي لعندك لهنايا مرحبا. والله ما نكذب عليك، كان ما ندوش انا وياك. كتجي مسلم ومرتاح وخوك انا وكذا وهادي والى اخره وكاع داكشي الزوون نعلم اللي على بالي وبالي. بلاتي نجي ونقول عليهم هنا في ولا وجهي. انا كذلك. نجي اخويا هشام ونقول عليهم في وجههم. انا كذلك اخويا. دابا انا ديما فريد كنت العزيز. يا اسمع اخويا هشام، كي دايرين صحيحتكم؟ خويا هشام عاوتاني ضيف الحلقة، وغدا غنريبو على اختي لبنى انا وهشام. رجوله اخي هشام. غدا اثنين ثلاثة فريد قلت لك، حيت غدا خدمة. غنجيو ملي ولا مور الفطور. خليني نقول. الفطور باقي بالي مع رمضان. خليني أخويا نقول. فريد. ملي غادي نحس بك خرجتي من الخدمة، غتلقاني هنا انا واختي لبنى غنهبطوا نسجلوا حدا البحر، حدا. مرحبا. فهمتي؟ مرحبا. صافي. وهنايا في الدار هبطوا للبحر. كنبغيو حنا باش يشوفوا لنا الطبيعة، فهمت؟ الطبيعة. اللي نقول لكم على هشام خويا بعدا بالصحة والسلامة، والساكادو ها هو. ومرحبا بالناس كاملين. جابوا لي اسامة. المهم انا غنخلي لك الكلمة باش تبقاش تقول لي خلي هشام يهضر ولا خلي فريد. انا نخليك الكلمة. ما تفرطوش في الصاك وتهلاو فيه وسيروا بخير، باش ربي راه كلشي غادي بالخير. راه حنا بعض المرات البشر تيبقى يفتل فيها. vrai. ورزقك كيكون جاي كنت كتجيبو بطريقة عشوائية كما كنا كنديرو حنا، كنجيبوه بالتبزنيز وبكذا وخصك تخطف لهذا. يا ربي تسمح لنا على داك الشيء اللي يا ربي. يا ربي امين. يا ربي تسمح لنا من صحتنا، من حياتنا، من مع الناس، من عند شي واحد بعث لي الحشيش، شي واحد بعث لي القرقو. يا ربي تسمح لي، راه ما كناش اخويا في وعينا، راه ما كناش اخوتنا وحق لا انا لا هاد خوتي كاملين اللي كتشوفوا. راه بنادم مسكين كان كابر في واحد الاجواء وواحد الحماق وحومته كل زريعه، القرقوب يدير بحال الزريعه. المهم ما عليناش من هادشي كله. ملي كنجي عند هشام كنجي مرتاح، حيت انا déjà شنو نقول لكم، déjà à part بنادم يكون مدوز الحبس ولا مدوزش الحبس، خويا بنادم خطر صافي. surtout حنا النزلاء بيناتنا شي وحدين، ماشي كلشي، شي وحدين تيبقى حاقد عليك على شي عيب درتيه معاه ولا شي مناوشه وقعت، تيبقى حاقد عليك حتى كيصطابك برا، وكتجي انت مسلم حتى كيولي ضاربك بشي مطرقه ولا لايحك من السطح ولا محيد لك ديالك. وإلا جيتي بالخليله عنده ويلي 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 مشات الخليله، وغيبقاو تهضروا بك الامثلة عندك، تبقى تمشي عند كذا كذا. كما كنقول انا ونشرح، راه خونا مشاو داو لي الخليله وصبعو طار وخسروه وحق الله. وحنا باش ننصحوا بنادم اخويا فريد كاع يتجنب كاع هاد المسائل، ما عنده ما يدير بنادم. طريق ما لا ترضي الله يبعد منها بنادم. حنا هاد الشعار ديالنا شنو هو خويا؟ حنا كنقولوا عباد الله ما تمشيوش للحبس وبعدوا من القرقوبي وبعدوا من صلي تريني تهلا في والديك naviguer خدم على راسك توصل لشي حاجة زوينة. درتي هاد الشيء اللي كنعاودو حنايا وشديتي انت بمقلوب وتبعتي الموجه، راه غادي تخسر حياتك وناسك وكل شيء وحلتي. غتلقى راسك واحد رجليك مخشيه في الغسل فايته كاع الكسده ديالك العنق. وفين الثقة خويا هشام؟ فين تموت؟ وانا راه مشيت عند بنادم جبد عليا جنويه، وبنادم غالط معايا ومشيت غنتسامح معاه بشهادة ديال والدي وحق الله، وجبد عليا جنويه. علاش نقول انايا خاصك تعرف مع من تمشي وعند من. vrai. ولا كانت الفناير والطياير واخا يكون صاحبك بعد منه، حيت الفناير هو واكلها وانت ما واكلاش، هو تيفكر في حاجة اخرى وانت عقلك سليم، انت كيولي فهمتي اللي قرقوبي تيقول له ريب عليه. والله تجبد عليا جنويه، بقيت كنشوف فيه هنا، بقيت غير كنشوف فيه. داروا بقاو يا ويلي انت قال لي كذا، قلت له صافي هانيه. شي مواقف ما كتكونش منتظرهم ولا متوقعهم ولا ديرهم على بالك. انا هشام جيت برجلي حيت انا ثقت في والدي، حتى والدي ما وقع ليا والو، غير تجبدات علي ديك الطريقة حيت هما ما عالمينش على بنادم ولدهم يجبد عليا جنويه. جبدات عليا بديك الطريقة ماشي تخلعت، بقيت عا كنشوف ملي تسلتات بقيت تندير فيها، ما تنشوفش فيه هو، تنشوف واش غتنزل كي غندير ليها. المهم تي فاش هاد ال plan هذا والله تجبد عليا من لاسه تتبري وعريضه تخربق وديال الكزاره حق الله هشام. فهمتي داكشي علاش انا وليت دابا هشام دري انا عارفو ما تيديرش داكشي وتقول بواحد التقوليبه تقولب هشام، لا هو انا عارفو ما باقيش يعاودها اكيد منه. هادشي البارح مسكين كي تيدير مع ولدو كي تيدير مع مراتو، عرفتو هشام ندم والله خير ماشي تنلحس فيه ولا تنقول هشام عرفتو ندم. شفتو انا مسكين كي تيدير مع ولدو هضر معايا وقال لي خويا فريد واش شرحت لكم انا تقولب. المهم ما عليناش، جايب الصفا وخو محسن مسكين صاوب لنا براد قد القنبوله. وجابوا لنا مساكن كرواصه والسفوف، الله يعمرها دار. تمول الخير اخويا فريد، ومرحبا بكاع المتابعين. حنا راه دار الله يخلف، ما عمرها تخرف، وما تحكمش على بنادم من الصفحة، جلس معاه وعاد تصنت ليه، مرة مرة ضرب عليه شي ضريبة. والله اخويا شوف، رانا شرحنا انا وهشام قصة ديال خويا الجو. بحال واحد عشيري كنبغي نصيفط ليه ديما واحد القصة قريتها انا اخي فريد ومفرقعه، هذيك القصة واعرة. تعجبك. انا عارف عقلك كي داير. غادي تقراها غادي تعجبك. تنبغي نصيفطها ليه، تنقول له راه عندي واحد المجلة نصيفطها لك تقراها، تيقول لي ما عجباتنيش، راه شايفها ما عجباتنيش. هو مالو راه ما شايفها، ما قلبها، ما قراها، ما والو. ما بغى كون شافها غيعجبو الحال. فهمتي ال message؟ كون شافها غيعجبو، غيجلس تما يبقى يقرا فيها. سالين. ها اذا هشام دريري نقي كما انا، كما خوتي كلهم، كما الله يهدي اي واحد. راه حنا راه كما قلت لك متلفنا مع الطريق وما عرفناش فين نمشي، وال train داز ديال الهند ولينا لاصقين ديال الكاشمير، كاشمير ما جاش. المهم ما عليناش. خويا هشام انت راه عزيز عليا. انا غادي حتى انت والله الا ربي والله شوف بالله الله يحفظك. وهذا الجمهور العزيز. الله دراري نقي، الله يسهل عليكم. دخلونا تاقوا فينا عند وليدات، جاو تيتفرج فينا هو ومرته ووليداتو. غتعاود لي اليوم اخي القصة ديال الفازيو ديال خويا منير. منير منح. حتى هو تحياتي ليه من هذا المنبر، صاحبي خويا. راه المهم خليته في سلا جوج، راه كاين في سلا جوج مسكين. المهم غنعاودوا القصة ديالو اليوم، وكيفاش مشى داك الفازيو، وكيفاش تقول موظف. المهم الجمهور ديال خويا فريد سلامي لكم، وكنشكركم بزاف. راه ديما غنبقاو نشكركم، غير باش ما نطلعوش لكم في راسكم بقوة الشكر، راه ديما غنبقاو نشكركم الخوت، وديما غنقولوا لكم داك الكلام الزوين، ونحاولوا نتريبليه لكم، واخا راه ما قليل في حقكم. والله الا قليل في حقكم وحق الله. لا بصح وحق رب العالي العظيم. بعض المرات كنكون مريح، راه تيبدا الشيطان والاكتئاب وفهمتي، وشي يجي شي commentaire تندخل داك commentaire كيفوج عليا شوية. الحمد لله. بحال المريض ملي تيكون مريض الا زرتيه تيولي بخير. الا زرتيه ولا ملي كيجي عنده الطبيب الصباح راه ماشي فاهم، يقول لي سير الشمكه، سير الحبة، سير هادي، كي تكتب لي تعليق زوين، هو حاس بيا بان انا بغيت التغيير، فهمتيني؟ ربي قول الله عز وجل اش يقول لك ربي؟ اني اعلم في قلوبكم خير يؤتيكم خير. وعاوتاني الا حس بك ربي نويتي تغيير، ربي كيعينك. سبحان الله العظيم. دخل لي في الحيحه. لئن شكرتم لازيدنكم. الشكر الحمد لله على كل حال، الحمد لله. المهم غنعاودوا القصة كما قلنا ديال خويا منير، ديال منير كيفاش دار الفازيو. ونقولوا للمتابعين ديال خويا فريد اللي ما abonné ش عند خويا هشام يدخل ضروري. خوتي ولا صاحبي راه قلتها لهم انا، الله يرحم لهم الوالدين. دخلوا خويا راه ما كنعرفش نحط ال lien. لا ماشي حتى انا ما كنعرفش. خويا يوسف راه ما كاينش. واسامة راه غيمشي للبرازيل vrai، والله حتى vrai راه بقينا قوة الحبس قوة الحبس قوة الحبس، تليفون بشي لعيبات، راه خوتكم راه كنعرفوا شي لعيبات، راه ما تنبغيوش نبقاو نبركوا ولا تمشي طير شي طيارة. ما لقاو والو الصباح، ما لقاو كلهم ولا حنا لا salaire لا لعيبة. المهم ما علينا اخي فريد، نبداو القصة ديالنا سنة 2006. غادي نجيب واحد ال motif ديال عام ديال الحبس. غتكون عندي واحد التخربيقه انا واحد الدري فهمتيني، وانا غادي نتشد. انا كيبقى ليا ال plein، كنت باقي شوية تنطير فهمتيني. 2006 حسب من تما لدابا راه كاين واحد شوية ديال العمر اخي فريد. باقي صغير وزويوان فهمتيني، وما فيها حتى قمشه. خويا فهمتيني، راه بلا ما نقول لك باقي جديد في الميدان، باقي جديد في الميدان. والحلاوه ديال البلية اخوتي اللي عجبكم البلية، المهم والجهد والصغر والمراهقه فهمتيني. المهم لقيت راسي تنخربق شي تخربيق وتيسرقوا بيا فهمتي، وانا ما فاهم والو. كما قلت لك عاودت لك، قلت لك 3 تليفونات 4 تليفونات يلاه كتاخذ ال paye في واحد فهمتيني. داو بزاف د اللعيبات. المهم جبت ال motif مشيت للحبس، لقيت راسي في الحبس اخي فريد. والله اخوتي المتابعين ما نكذب عليكم، لقيت راسي انا في ذاك العالم ما كنتش منتظر راسي غنلقى راسي وسط ديك الاجواء او وسط فهمتيني. راه نفس القصة اللي عاودتي البارح على سميتو، انا نعاود نقرب المتابعين. خذ راحتك اخي هشام، القناة ديالك اخويا هشام. دخلت لقيت ذاك العالم في شكال اخي فريد، قوي كياكل الضعيف فهمتيني، وبنادم شعان وكذا. انا الزنقة راه مازال داركم والديك بغوش ادا ولاد الحومه كالي والعيب تخرج كذا تمايا، كاين واحد التكنبيل وواحد الحقره وواحد العالم في شكال فهمتيني. انت راه عارف راه ماشي واحد. باش نقربوا المتابعين، حيت كاينين بزاف ديال السجناء اللي كيعاودوا ولكن ما كيعاودوش شي حوايج اللي. كيعاودوا شي حوايج. الملموس. داك الملموس، حنا كنقربوا المتابع، فهمتيني؟ حيت الدري صغير الا كنديرو حنايا ولدك، الا ما عرفتيش كيفاش تربيه كاع في الزنقة والدار والرفاهية وكذا وكلشي موجود، ما عرفتيش كيفاش تربيه وبقيتي كتدور فيه وتسبوه ولا تضربوه وكذا، كتكبر فيه ديك العدوانية وديك الحقره وكذا. ولا كيشوف شي ديكور ديال هو باقي صغير وانت كتعنف فمو اليوم وغدا وبعدو كيكبر حاقد. كذلك هو مثال، عطيتك غير par exemple mais سير اخي. مع الحبس. دخلتي لقيتي دخلت لقيت داك العالم في شكال، فهمتيني؟ حنا غنعاودوا القصة ديال منير ولكن نقرب. لقيت داك العالم في شكال، السطاير، الغوات، شي كيغوت من هنايا، كعرف لما كيتم نجي. شابكه. المهم شابكه، ديك الوقيته اللي تيجي تيدوزوا ليه tondeuses، ميساوي، طوب الفقي، فرافر. سعيد، سما. فهمتيني؟ سعيد. المهم غير عبد الله الراي. غير هما، فهمتيني؟ غير هما. والحبس ديال naviguer على راسك، شقى على راسك، تيبان لك داك الشيء هكاك، فهمتيني؟ ما كاين تخاسر، حضيني نحضيك، الميسات، عصابات، سلاويين، تماريين، فهمتيني؟ كلهم. او دوك الحلفاء ودوك الاتباع ودوك اللي كيبيعوا التوني، كتلقى بنادم سلاوي ومخلط مع واحدين قنيطريين، واحد رباطي مخلط مع واحدين تماريين. فهمت. كان هاد الهيته وسط الحبس. كان هذوك اللي كيضرب هنا وهنا وكذا، وهذيك شاد الزرواطه من الوسط. الزرواطه من الوسط، كيساوي مع كل شيء باش كل شيء كيقول عليه بان هذاك السيد راه راجل. ما باغي لا يضرب لا. السجناء كتعرفهم ومدوزين معاك. تيبيعوا التوني. بحال هكا. المهم لقيتيها بحال هكا مشرب كتخسر. مشرب، التليفون تا les cartes، النوبه، ومساكن شي وحدين كيبقاو شادين النهار كامل النوبة وما كيهضروش، كيمشيو لبلايصهم، فهمتيني؟ لا نفس ال niveau ما يهضرش عاوتاني. لا غدلين عاوتاني يقدر ال panier ديالو مو ما عارفاش، هي كيطلع مسكين للزيارة، كيهز ال panier ديالو، كيجيبو، كيوصل الامانه، يحطها لواحد اخر، فهمتيني؟ ولا هدار ولا بغى يخدم ديك النفس ديالو وكذا، وهادي يقدر يقدر يضربو، يقدر فهمتيني يشتمو، يقدر يشير عليه. يدوروا عليه الحبس، يدوروا عليه الحبس، ويقدر يمشي عند الموظف ويولي هو اللي يعز حوايجو، غادي لغرفة اخرى عاوتاني لاصق حدا الكريه ولا حدا الطواليت. نفس العملية مع واحد اخرين. نفس فهمتيني؟ وكاينين عاوتاني داكشي مصنف، كاينين اصناف، فهمتيني؟ الحبس راه كيتجمعوا فيه راه بحال الشكل ديال الغابة، فهمتي؟ وفيه زوين وخايب، واللي فيه الفعايل، واللي غير مخبي، واللي غير متقمص الشخصية، واللي فهمتيني؟ بزاف ديال اللعيبات. سير اخويا هشام. المهم حتى انايا عشت واحد المعاناة في الاول، لقيت مشكل في الدوش نهار الاول، وليت مدوشي بواحد الطاسه، فهمتيني؟ ما عرفتش النعاس سوا بعدا. النعاس سوايا في البواجده، فهمتيني؟ لقيت شي رجا واحد الدري راك سميتو لك هشام العويسي، تعامل معايا مسكين هو يوسف لولو ولد خو خزريزه. تعامل معايا حتى هو، لقيتهم بخير، شادين واحد القنت، واحد الدري ولد حومتي، تحياتي ليه حتى هو من هذا المنبر. راه كان ولد مونتي في رشيد اوفردوز، اكرم، عرفتو اكرم الطويل، كانت عنده العشرة. كان من بيناتهم واحد المونتيف رشيد اوفردوز، هي باش تقاسم مور داكشي غنجي انا نلقاهم هما في الواحد مجموعين، ومعاهم واحد الدري كانت عنده روح. المهم هادو صوفاوك من المهم هادو تعاملوا معايا حنوفيات، عندهم واحد résistance شاعلينو في الارض كدا بواحد الخيط، فهمتيني؟ حجيرات، كاياسات. المهم بخير كدا، فهمتيني؟ شي هذا حتى ريحت وكدا ودوشت، حيت يومين وما عرضوني، تمديت 3 ايام وانا مكرفص. المهم دازو شي لعيبات اللي المهم تاقلمت، فهمتي؟ مشى ليا واحد خونا كنت يلاه طالع من الزيارة ويتلاوح عليا، راه عاودتها في الفيديو ديالي في القناة ديالي. و تلاح لك على ال panier، تلاح على ال panier وكذا، وهز واحد التوني وكذا واحد اللعيبات، ومنين جيت ما لقيتوش، ما كنتش، ويقول لي واحد الدري راه فلان اللي كذا، وهادي ما تقولش انا راه فلان. اسمح لي اخي هشام كمل. ملي مشيت عند داك فلان وانا نقول ليه الشريف هزيتي ليا والطريق الرق قرق، قال لي انا هزيت لك انا سرقت. المهم تناقشت انا وياه، دافعنا كذا هكا، تلاحيت عليه انا ماشي ليا رزقي كذا، هو شتا ديك وسط البيت هادشي هذا برا قدام البيت سعود عزيمة، فهمتيني؟ وما كينعش معاكم؟ لا كان كينعس معايا هو كان كينعس معايا في البيت. كان كينعس معايا في البيت. المهم هز ليا دوك اللعيبات، غادي نتناقش انا وياه، غيجبد pinceau من تحتو اخي فريد، pinceau غيشير عليا به، ماشي غيضربني هكا وغيدقني، غيشير بحال هكا وغادي نتحرد واحد حرده. المهم جلده تحردات تكسرت لي. المهم تلوحت عليه تحت انا وفراجي والموظفه، تنشير بيدي ما عندي والو، فهمتيني؟ من تما هذيك الا تخليني نبدا صافي، فهمتيني؟ بديت تولي ناضي، بديت صافي تنحقد، فهمتيني؟ تولي واعر راسي، كيبانوا لي هذا اللي دار لي الديكور هذا واحد ولد الواد. المهم تيدور تقول لي كبيده، عرفتو لقيتو كيلبس ديبارطورا وكله مضروب، وفهمتيني؟ وواحد العالم في شكال ميكاويه كذا، لا زيارة لا والو، ما الوقت عارفينو. ولد بنيت ميكروب. فهمتيني طارقين ليه. وكاينين حباسه في شكال، فهمتيني، في شكال على هذا وكذا وهادي عناصر انت راه كتعرفهم واحد بواحد. عنصر نقي، عنصر نقي وفيه الرجولة وفهمتيني. وفكك مع موالي الوقت ولا كنتي مصوبين يتعامل معاك. لقيت الدراري بزايد اصاحبي في هادشي. ماشي ديك الساعة تا ملي غتضرب في وجهك، ملي غنتضرب وغيطرا فيلم وغادي تدخلوا موالي الوقت وغادي نديوه، هو اللي غادي نديوه، غادي نكتشف انا ما عرفتش قوى الحبس، ما عرفتش حبس كي غادي، ما عرفتش سرابس، ما عرفتش بزاف. داس على عينك ضبابه. مشاو داو ال quartier اخر، ما كاين لا ما كنعرف ديك الساعة لا غرفة تاديبيه لا زنزانة لا داس على عينك ضبابه. كشكاش داو كذا ما تصوب، ما كاين والو، ما كاين حتى شي جدية. ما صافي pommade كذا تحيدات، بقى هو في quartier، بقيت انايا في quartier. المهم ما علينا، هادشي هذا من المعاناة اللي لقيت كما كنقولوا. سرد لنا الفازيو. الفازيو اخويا هذه راه معاناة قباح، هادو اللي قلتي. هاد ال motif هذا اخويا كملتو، هذا اللي كنت فيه. بقات ليا شي كذا 20 يوم، 20 يوم بحال هكا. La classe غنخرج في شهر واحد فيه 15. المهم قرب العيد الكبير، واش بشي يومين 3 ايام 4 ايام الله اعلم بحال هكا غادي يوقع الفازيو. فازيو غادي يدار من الامال، فهمتيني. غرفة واش الخمسة، غرفة 5 من سطاره، من سطاره. كيفاش اخي فريد؟ غادي يكونوا واحد المجموعة ديال المساجن، فهمتيني. غيكون منهم واحد الدري جيمي، عرفتو، كاين النح، كاين تقريبا كلهم ولاد حومه وحده. تزاليط، كاين تزاليط، كاين ولد الفاسيه عبد القادر عبيقه، كاين المهم حومه وحده هادو. وكاين معاهم واحد الجوج. المهم وحدين غادي يبقاو في chambre ما غيهربوش. ولكن كيفاش chambre غادي يكون عامر اخويا فريد، غادي يكون عامر بالدراري. بقاو كيتحولوا بواحد بواحد، بشوية بشوية، كل يومين 3 ايام كيتحول واحد. ما بغاوش، كانوا عالمين على الفازيو غيدار، ما بغاوش يفرشوها، ما بغاوش يفرشوها، لا ما بغاوش يبقاو يدوزوا في التحقيق والعيبات، فهمتي. نتوما عالمين وما قلتوش لنا. موظفة ما على بالهمش اخويا فريد، كانت دايرة الكينه كتلح من الصور، فهمتيني. ما كاين غير الو سير عمر الشكاره، خيشات ديال الروز دوك ديال 5 كيلو، كلشي كيتلاح مور الصور، الروينه دايرة في الحبس. ما علينا، غادي نجيبو منير، تحياتي ليه، والله يدير ليه شي تاويل ديال الخير. الدري هذا راه رجوله، نقدر نقول لكم دوزت مع سجناء بزاف، عناصر تشغيل كذا ذكيين كذا، ولكن الدري هذا منير تعتبر تا هو ماشي نقول لكم من اخطر ولا كذا، من اذكى السجناء خطر اللي شفت. ماشي عنصر تيضرب ولا ظريف وتا واحد تيوصلو اشكال، مربي وقاري عز عليه يقرا قران، عز عليه يقرا مجلات journal، كيبحث كيبغي يتثقف، وجهو زوين هشام، وجهو مقبول وكذا ومؤدب وما يضرك ما يأذيك ومخلق اصاحبي منير شكال اصاحبي. اول شده دخل عليا والله. خليني نكمل لك معايا في بيبي ونتلاقى معاه في quartier في شريفيان والرجوله والمعاملة وشنو كنعاود لك، سرد لك قصة الفازيو كيفاش دار الفازيو كمل لي، وكيفاش حتى تلاقيت معاه في ال quartier، وكيفاش خدم واحد الخدمة الله يسهل عليه، الله يعاونو، الله يدير ليه شي تاويل ديال الخير كما كنقولوا. المهم كتبغيه هو الحشيش يموت عليه في الحبس. المهم كارتيات بجوج فيهم غير الحباسه المشغولين اللي كيصيفطوا على الدكاكه، اللي كيدخلوا التوبينات، اللي كيحوتوا بنادم، اللي كيديروا كلشي وكلشي مخلص، كلشي امور طيبة، كلشي بخاطره. جابوا النح، غيجيبوا النح غيجيبوه عنده 4 سنين ديال الحبس باقا خضرة. وهادو اللي غاديين يهربوا معاه المخير فيهم الا كان عنده الحبس باقي ليه شي عام ولا 8 شهور 10 شهور، واحد راه بقى ليه شي كذا 20 يوم غادي يهرب معاهم. فهمتيني؟ غادي يهرب معاهم. المهم خططوا معاهم واحد في التكوين، دخل عليهم النح دابا، دخل عليهم النح. النح غادي يبدل لهم الفكرة مزيان. ما رجعتيني فكرتيني معلم اخي فريد، سير باش الجمهور ديالنا يفهم القصة بالتدقيق. هادو راه عرفتي راه باش تهرب من السجن ومن البيبي وكاينه الحراسة وكاينه الكاريطه وكاينين بزاف ديال الحوايج، راه bizarre الخوت، راه خصك تكون ذكي، خصك تكون بصح vrai ناضي نح فهمتيني. ويدخل جايب داك ال motif باقي كما قلنا خضر 4 سنين، بقى هو ما كيبقى يخدم عقله هوايا، قال اش غندير ماش غندير، motif باقي خضر، صيفط على واحد الكمية ديال الكينه اخي فريد، كانت عنده على برا، حيت هو داك ال motif كان جايبو واقيلا كانوا عنده اقراص فهمتي، ولا شي sac شي تخربيقه بحال هكا. المهم تزويد داك ال motif. المهم جاب واحد الكوليه. بواحد البركة، فيها الصايل، فيها الدايب، فيها الكيكه، فيها خربق الحشيش، خربقها والحشيش لعلك ترضى، اشكال وانواع الحشيش. تقرقبوا علاوها، دازت هذيك تحت الكاكا، تناقشوا بعضياتهم مع ولاد البلاد كذا، داروا حسابات بيناتهم باش ديروا. منير قال لهم هادشي غادي نديروا، غادي نهربوا. غنهربوا كيفاش غادي نهربوا؟ واش تخربق داكشي ديال الافلام هوليوود، فهمتي؟ واش تخربقوا عليا؟ قال لا غنهربوا، ها الخطة كيفاش راه معنا بنادم كيخدم في كيدير التكوين، غيجيب لينا لاما. كيفاش دخلوها على القرقوبي، فهمتيني؟ فكرة كتلاح، ملي كتكون فكرة عند واحد وكيعطيها لواحد اخر، هما بزاف راه سبعة العقول عقل واحد، فهمتيني؟ ولا كل واحد كتم عقلو، كل واحد طيح لهم فكرة. غمسوا معاه، قالوا ليه مرحبا، جات اللاما، جابها واحد خونا وتسلى، راه غتزادوا حتى هو يا غتزادوا 4 سنين، حيت هو مول الفيلم. غتزادوا 4 سنين، غتزادوا 4 سنين. اللي غيسمعوا هاد القصة وضاربين معنا بيبي راه غيعرفوها. غادي يجيب اللاما باش تعرفوا بخير، وما بغاش يغلط في حق واحد الراجل، واحد الموظف كان كيتعامل معاه مزيان، قطع السطاره، ولكن ما هربش ليه في ديك الليلة اللي شاد فيها هو العسل، حتى ما يكونش هو، خلاه حتى لا غد ليه، فهمتي؟ تقدر كي داير كذا، وانت لا عاملتيني وكذا، ولا سترتيني ولا جبتي ليا ولا كذا، حتى انا راه غادي ما نزبلهاش لك، ما نخليكش في دار مع الخلاص السين وجين والتحقيق. خلى في واحد العسه. المهم عيطوا على موظف ديال واحد العسه، عطاوه ضايا دايرين ليه فيها الحار، الدواء الحار، فهمتيني؟ ضايا وتويشيه كذا، ما حلوة ضايا وكذا، مع الموظفات تيجي الوقيته ما كابطاش كذا، داتو عين، فهمتيني؟ هما اش دايرين؟ عين سطاره، دايرين لها الصابون، فهمتيني؟ دايرين لها الصابون لاصقه، فهمتيني؟ الجعبه لاصقه، ولكن هاد التوشيه طايحة هكذا. هادي اش داروا؟ طلعوا الليلة اللي غاديين يهربوا فيها خويا فريد، طلعوا فوق السطح، داكشي ديال الافلام ديال هوليوود، مع بنادم مقرقب، ديال السجون، داكشي ديال، فهمتيني؟ وهي دايرين موجدين مخططين، عندهم الحشيش، عندهم النيبرو، عندهم كلشي ناضيين معبئين، امور كلها مقاده، قادين مخططين، وغادي داكشي خطه محكمة غادي تصدر. سير اخويا، غادي يطلعوا للسطح بواحد بواحد بواحد. الاخرين قالوا لهم تحسوا بينا هربنا وكذا وهادي، درنا الطريق، زدحوا روندي وكنا ناعسين وكذا وهادي، ما بغاوش يهربوا معاهم والو، عياو معاهم، ما خلاو ما داروا، ما بغاوش، خافوا، مشاو. من طلعوا فوق السطح فين مشاو؟ مشاو جيت الشوديره. جيت الشوديره، جيت الكوزينة، جيت الكوزينة. شنو داروا؟ طلعوا سلوم طويل، سلوم طويل لاش؟ شي لاقيهم من السور اللي لداخل مع السور اللي برا، نعسوه. طلعين معاهم les ors كانوا لعلك ترضى تمايا، مربوطة مع السطاره باش من تما، مربوطة مع ديك اللعيبات اللي تكونوا فوق السطح. المهم قادوا الامور تمايا، كاين البوطات في السطح. دلا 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 دلا، دازو كلهم دلا، تلاحوا، ما يهربوش يسلعوا. السلوم راه نعسوه ما بين السور الاصلاحية والسور الكبير. اللي تيطل الزنقة، الغابة اللي كيشوف الغابة تشق تخرج للقريه. المهم علقوا اخي، شراوه، نزلوا بما يرضي الله. تنسمعوا الصباح، هما هربوا وسط الليل، وسط الليل هربوا، هما هربوا ميقات ديك 4 3 ونص 4 ديال الوقيته فين هربوا، حتى كلشي نعس، اللي مكيف اللي سامر كلشي نعس. خطه قلت لك محكمة، فهمتيني؟ مشاو هبطوا، كله فين صد، كله واش من اتجاه شد. غدلين شي وحدين، شي واحد ولا جوج غيجيبوهم ديورهم، غيخافوا، فهمتيني؟ يجيبوهم ديورهم. واحد قبطوه حدا المحطة، ما عرفتش فين ديال ال train، باغي. المهم كلهم منين جابوه، المخير فيهم ضرب بشحال 5 ايام على برا، بقى نحيح. هو تجيمي ضرب 5 ايام على برا، 6 ايام بحال هكاك، جا راسو. طلعوهم شريفيان كاملين، حتى واحد ما خلاوه. المونتيف راك عارف انت، تخريب كذا، فيه فيه 4 فيه 5. بقى النح بومبا، النح هربان شي عام و4 شهور ولا عام ونص وهو معلق، فهمتيني؟ هربان مع وجهه زوين. حتى البوليس مشى خويا، حتى البوليس تكون بوليس يا هشام، ما تقولش له تعطيني حتى لاكارت طويل وزوين وجهه البراءة وتيلبس مزيان. سير يا هشام سير. وبقى هربان عام ونص، كان في قنيطره. لا كله فيه كيقول هو فهمتيني، هو مريقل. فهمتيني؟ وكان تيبزنز فاش هو ديما هو مريض بالتبزنيز. نهار دخل التبزنيز هو عالم مريض بالتبزنيز. حسب لها 100,000 حساب كذا، فهمتيني؟ دابا راه مسكين راه داخل سوق راسو، الصلاة، الدين، كتاب الله تيحفظ فيه، فهمتيني؟ راه قلت لك فين كان معايا، كان معايا في سلا جوج، فهمتيني؟ هي هذيك بقى ديك المدة هو هربان. فين غادي يطيح؟ غادي يطيح في واحد الوقيته ديال الموازين. بالضبط فين غيطيح؟ ما عنديش فكرة كلها. كيقول لك طاح في موازين في القمره، كان كياكل كذا دي كاسكروت، شي كيقول لك طاح دمو الكفتة في التماره في كذا كذا، كله فين تيقول. هو من الحبس ترصد هشام. المهم ما علينا، غادي يدوز ديك المدة غادي يتشد. منين غادي يتشد؟ دابا راه وقع l'évasion، دوز هو واحد المدة برا، غادي يتشد، غادي يطلعوه لشي ريفيان، فهمتيني؟ غادي يكون في حيبه. في حيبه. حيبه غيبدا يدوز ديك المدة تماش، غيبدا يدير تحوات اخي. فريد خطر هو. كانوا كيجيبوا الحشيش في الالاعيب. ولاو كيجيبوه في دانيط. كانوا كيدخلوا دانونات، ولاو كيصاوبوا دانيط بحال الشوكولاط. المهم قاد داك الشيء ناضي، كيبان كيصاوب لهم على برا. واحد الدري معاهم هنايا ولد الحومه. هو يطيح عليهم فكرة ديال هو اللي الصابوات. تبدل في الزيارة وكذا وهذيك. كتجي بحال عطيني نعطيك. بحال. وكاينين واحد الصنادل هما بحال ديال الفرشي وكذا، ودي فيهم واحد اللعيبة ديال الصباح من القدام. المهم بداو شي حوتوا بهذا الشيء هذا، خدم تمايا، دبر على راسو، نح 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 نح. بغاتو راه كنت انا فاش كنخدم مريقال كينضي الامور ديالو، كي الوقت كي كينضيهم، كيخلصهم هكا التحتاني. نح نح، فهمتيني؟ كيتعاملوا معاه بخير. تحياتي من الدراري الخطار. المهم دوز ديك الوقيته، كانوا مع شي دراري من هنايا ولاو كيدخلوها الدري عادي الله يرحمه، خوه اشراف، داك سميتو النخلي مول parking. المهم كان معاهم البياز، كانوا مجموعين هما في واحد كلاو مع واحد ال chambre، رشيد والتشريف محمد حسن الله يجزيه تاويد الخير. كلاو مع الدراري بزنازه. الدراري كانوا تيجيو على السرقة. كلاو مع الخبز، كانوا كيلوحوا ليه الزطله وكانوا وعلام في ديك حيبه، وجا الحي جيم طرابلان، فهمتيني؟ في حي جيم هو والزقطه اللي كانت عنده الروح الزقطه حسن، فهمتيني؟ وكان في العزلة في حي جيم وخدام وكذا، وكان كيجي عندنا وكان كيتعامل اخويا الرجولة. ومنير كذا دي فيني كذا دي، يقول لك فلا هشام كذا يسلم عليك، تواضع معاك كذا ويلفط لك تا مول الخير اخويا. لا ظريف، فهمتي؟ رجوله، فهمتيني؟ وش حنايا المعاملة الرجولة، يماطي لك لعيبة، شد هادي عندك، يصيفط لك شي لعيبة على غفلة مع شي واحد، دير هي ديال فلان، فهمتيني؟ هذه في حد ذاتها تيقاو معاملة. حتى حنا مجن اول شد اخي هشام. كنا مجموعين في واحد البيت، ياك ساليتي القصة دابا هنايا؟ هنايا سالت القصة ولا باقي؟ كنت باغي نزيد نعاود نسرد لهم على شوية على منير. كمل كيفاش، فهمتيني؟ تا خدم واحد الخدمة وكذا، فهمتيني؟ على برا، ودوز ديك المدة وتبحان. المهم دوز فيها شي 6 بحال هكا، خرج في 2014 2015 بحال هكا، ضرب 6 وشي صريح. المهم طاح، المهم دابا راه ضارب شي 9 ولا قريب يقفل 10. واو، فهمتيني؟ اللي ضارب تدقيق بالضبط ما نقدرش نقول. ودابا راه في سلا جوج ما خلاو فين، كان في مول البرقي، فهمتيني؟ ودخلوا عليه، دخلت عليه الفرقة الوطنية المول البرقي، حيت كان كيبيع البيض من الداخل، تعتقلوا فيها شي ماشي المهم في التحقيق وكذا وشي مسؤولين، وهزوه وجابوه، شوفي داو شي حبس اخر. المهم جابوه العرجات من بعد، عرجات واحد الحراسة الامني، داو الامني حيت هو حبسو كامل تقريبا الامني، غير هاد مول البرقي هو اللي، فهمتيني؟ وحقرتي مول البرقي كان زعما كان طالقين ليه شوية، طالقين ليه وتا هو طالق، فهمتيني؟ راه ندمجوا ليه شي مناتيف، تيتسنى غير واحد الاندماج مسكين باغي يخرج تا هو وحابس، فهمتيني؟ وحابس، وفهمتيني؟ ديري ليه الحراسة هو ما تيحبسش. حابس لا حابس اخويا، حابس، انا متاكد بان حابس، ومسكين كيجيبوا ليه شي تخربيقات كل مرة، فهمتيني؟ وكنشوفوا تيمشي عند المحامي ومبرزاط كل مرة كيجيبوا ليه موتي. بنادم باغي صافي، باغي بنادم غير يخرج صح، فهمتيني؟ باغي ماشي عيا ولا فشل، بنادم عنده وليدات اخويا، وداخل بالحبس راه طول، فهمتي؟ راه طول وخلص، راه ماشي راه صافي، راه خلص. عرفت شنو هي الحرية؟ راه الشهر اخويا فريد، راه شحال ضرب دابا هو داك في هذا ال motif اللي هذا ال motif راه قريب قلت لك لما دار كان 9 9 والصرف 10، هذه ضاربه حبس، راه ما روح ما والو، الله يسر 10. واش فهمتيني اخويا فريد؟ الله يفرجها. المهم حنا عاود شاركنا معكم واحد المقاطع من كما قلت لكم. هاد كساجين، واخا هاد الشيء هذا هو الطريق، هذا هو العالم هذا راه ما كاينش فيها. دابا هو عالم كنهضروا ديال الاذكى غير وسط الحبس. اي وسط الحبس، فهمتيني. اما تا هو كما كنقول لكم انسان بحالنا بحالو، كيبغي الخير للناس، كيتعامل خلق، ما يبغيش كلمة ضره. كان كما قلت لكم انا واحد خونا، حيت ما لقيتوش، انا لقيتو تحول لواحد البلاصة الفوق، هاد الامني اللي قلت لك كل واحد بوحدو وكذا، غير هوايا واحد البلاصة خطيرة على البلاصة اللي كنت فيها انا خويا فريد، فهمتيني. هما واحد clique عندهم فسحة وسط السيلون، كيخرجش الفسحة من تم لتم، فسحة وسط السيلون، فهمتيني. عنده عزله وسط السيلون، بحال عند بحمد شنتوف في حيبه. انت فهمتيني. فين تينعس كيخرج عنده كورس غير فين تينشر. كان عنده دوك البيفان اللي ديال بحمد، كان عنده جوق. كنت في حي جيم انا منير. قلت على خويا منير اول شده، وراه اول شده ديالو مولوع بشي حاجة سميتها الدكاكه هو. وحق الله. خاطر واحد كليكه هما كان. هو طارق كان تعويده ناح طارق نبيل نحول. اي واحد كليكه عندك. طارق ولد خالد نبيل نحول. طارق عرفتو. هادو كلهم خطر. حسن بوخاتم. هادو من القدام، الدراري القدام. حتى ترى نبيل نحول واحد الدراري ما تنساش عاقوا بكري اخويا، شحال من واحد عاق بكري وكذا، حيت هاد العالم هذا عاقوا عرفوا بانه ما فيش وما سلم بكري، اما منه حتى شي ما فيه حتى شي سلاك، فهمتيني، ما منه حتى شي نتيجة، حتى شي طريق زوينة، حتى شي لعبه. وهاد خونا هذا اللي كنعاودوا لكم عليه منير راه ما خلاه ما دار حتى هو، ماشي ديك اللعبة ديال بنادم تسمعوا كما قلت لكم دري زوين كذا، ماشي من دوك حباس هذوك القدام كذا ديال دري زوين. هو هذا الوقت، هو هذا الحساب كما قلت لكم. الله يعمرها دار، الله يدليه تاوي ديال الخير، والله يفرج على اي واحد. قربناكم منه، راه جميع انواع الدكاكه كما قال لكم خويا فريد كان كيدخلها للحبس، مولوع في signal، في الحمص، كاوكاو، صنداله، طاقية، كاسكيطه، توني، البصله، مطيشه، الخرشف، القرعة، اي لعبه، اي حاجة تخيل لكم على بالكم دخلات فيها الدكاكه الحبس عن طريق النح. هو باش عزيز على مال الوقت رجوله، وما كيعطيش المال الوقت، واخا تكون ما عفاش مصارح معاه. حنا كنعطيو 1000 ريال تيعطي 4000. حنا كنهضروا على الحبس القديم اللي كان هادشي هذا في القديم ديال 2006 2007 2010 2014. المهم وانت جاي الخوت. دابا بنادم ملي كيبغي يكمي تيمشي حدا الكريه وثلاثة يكميو في دقه واحدة ويطفيو ويدوز نص ساعة ويكميو ثلاثة. كان معكم خويا هشام، كان معكم خوكم فريد. قصة تشاركنا معكم والله الا تستاهلوا اكثر شي ساعة اخرى، ولكن تعطلت. باقي حنا راه ديما حنا دابا حنا غادي نسالينا قصة النحو. المهم نتوما الخوت اللي تيعرف شي واحد وكنعرفوه ومدوز معانا وبالرجوله نسردوا لكم القصة ديالو ولا شنو وقع لينا معاه ولا فين تلاقينا في شي كار ولا قولوا لنا على برا. المهم اللي عجباتو شي قصة او بغى يسمع شي موضوع على شي حاجة بحال الخلوة، نعطيكم غير par exemple بحال الخلوة كيفاش كانت في الحبس، بحال السجين القوي والضعيف كيفاش هذاك كيدوز المدة ديالو، الاخر كيفاش كيدوز المدة ديالو، كيفاش كتمشي الامور ديالهم، الموظف كيفاش كيتعامل مع ذاك العنصر، كيفاش كيتعامل مع ذاك سميتو، المهم الحيحه القفه كي كانت كتجي. المهم بزاف نتوما غادي تعرفوا. اللي بغى شي حاجة من الخبايا ديال السجون يسولنا، وحنا راه الاشارة، وكنتمناو نكونوا كنا خفاف على قلوبكم الخوت، وديما الجديد، ديما غنعاودوا لكم الخوت، حنا ديما معاكم. وغنريبوا على لبنان انا وياك. غدا غنجيبها لعندك ان شاء الله باش نسجلوا كاملين. تصبحوا على خير. الله عليكم، الله يسهل عليكم، الله يعطي لكل واحد ما كيتمنى الخوت ان شاء الله. الله يسر لكم الامور. شكرا هشام، شكرا، bonne nuit الناس.